نوم بصره مال عمر فلافل كانت حسرة عليكم من ربع، صرت تشرب من هذا نوم بصره حسرة عليك كان. يا ما معازمك على حسابي وبلا مني وبضيافتي. اليوم. مشقوف ولا بهارات، بس دك على السمكة تخبل حق 30,000 ما عيرك. اليوم جبت لك غير شغله. شنو هاي؟ جبت مكان السمكة هذا هسبيرش. اسبيرش. والله صرت والله صار براسك خير وصرت تشرب اسمه اسبيرش. اسبيرش. انا ما بعد ماكو وصلت الى المرحلة ب 2000 ب 2000 ونص. لا والله هذا ببلاش. بلاش؟ الله وكيله ب 500 دينار. ماكو اسمه اسبيرش. اسبيرش. ماكو وصلت لهي المرحلة يعني. طيب والله ب 500 دينار يعني وتشيكها. وبيها ثلاث انواع. ثلاث انواع، شوف ثلاث انواع اسبيرش. اسمه اسبيرش. انطيني رايك بكل قوة. اسمه اسبيرش. اسمه اسبيرش. هذا شو اسمه؟ شو؟ اسبيرش. اسبيرش. هذا طاقة، مشروب طاقة ورخيص ب 500 دينار، الله وكيل مال فقير. واني هاي جبتهم لك وبلا مني. هاي سمكة ب 30,000 على حسابي مسقوف. هذا ما 1000 ونص يا اخوي. اسمه اسبيرش. هذا بطعم العلق، شوف هذا اسمه اسبيرش، متوفر بكل محافظات العراقية. اسمه اسبيرش. مسكو انت، انا ماسكه، اخذ لقمة وارجع ابوه. لا فوق هاي الثانية. هاي فد شي نادر هذا، حتى اللون حلو. اي يابا. اسمه اسبيرش. اسبيرش. انطيني اسبيرش. شوف الاسبيرش. اسمه اسبيرش. والله بلا مني جبت لك ثلاثة. طيب والله اسمه اسبيرش. ماكو وصلت لهي المرحلة يعني. والله متوفر بكل محافظات العراقية. من فتحت مطعم لبسك تغير، هندامك تغير، سيارتك تغيرت. صلي على النبي. وجهك تغير، سبحان الله. صلي على النبي. مبين العز بوجهك. اسمه هذا؟ اسبيرش. فشي نادر بكل العراق موجود. وهذا ماركة. اسمه؟ ماركة اسبيرش، ماركة هذا والله ماركة، وب 500 دينار. اكل اكل، اشرب اشرب. الله يرحم، الله يرحم اسبيرش. نوم بصر كثير عليك، نوم بصر شو حصل عليك، النوم بصر شو حصل عليك. شنو هذا؟ اسبيرش. اسبيرش قمت تشرب، النوم بصره كانت حصل عليك، النوم بصره من عمر فلافل كانت حصل عليك، ام الربع. اطلع من الفقر الخاطر الله. والله طلعت والعز مبين بوجهك، الصلاة على محمد. قام يشرب اسبيرش. اسبيرش هذا راح اخلي لكم الارقام، تواصلوا ويا المندوب يجيكم يم الباب. الله وكيل شي number 1. اسمه اسبيرش. اسبيرش.